السلام عليكم أصدقائي الطلبة الأعزاء. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن حال. ونتمنى تكونوا توجدوا مزيان الامتحانات، تكونوا غاديين مزيان في التعاصي ديالكم. هذا الشيء اللي كاين الإنسان يحاول في هاد اللحظات هادو يمشي دقة واخا يشوف راسو الإنسان متزيار وعليه بزاف الخدمه، ما يحاولش يبقى يشوفها بديك الشكل ديال انها واخا ما يساليش. هذه هي الفكره اللي معاها الانسان، واخا ما يساليش يمشي يدوز امتحان بديك البركه اللي عارف، ويقول مع راسو نحاول نجيب نقطي بهذا العدد القليل ديال المعلومات اللي عندي، ماشي بالضروره انك تكون قاري كله وديري كله. هذه هي الفكره. علاش تدخل هذه الفكره لراسك تولي تخدم انت مرتاح. لا بقيت تقول ما ساليتش وهذا المدير ما عمري قريتو وكذا وخاصني ندير وخاصني كذا، صافي تبلوكا وهاد الستريس انت وليتي في الستريس والعالم. دونك هذه مساله مهمه. هذا الفيديو هذا ان شاء الله خاص بليزيتيليون سيونس ماتيماتيك ابليكي اي فوندامونتال لا سوميس تخصيص طوازيام اني. غادي نهضر شي شويه فيه على التوبولوجي جينيرال. التوبولوجي جينيرال بالخصوص لي زيسباس ميتريك، حيت هما اللي كاينين عند في ليكزامان. اول حاجه هذا الفيديو هذا ما عادش نشرح فيه الكور ولا غادي نهضر على شي حوايج اللي مهمين بزاف. غادي نبقى نمشي غير لديك الحويجات اللي هما فيهم اللبس، كيوقع للطلبه فيهم اللبس. نبداو النقطه الاولى اللي هي الديفينيسيون ديال اسباس ميتريك كومبلي. Définition de l'espace métrique complet ou un espace métrique dans lequel de suite couchées convergentes. يعني suite couchées équivalent converge. Quelle équivalence؟ لحقاش tout suite convergente راه هادو كلشي في أي espace سواء كان كومبلي ولا ماشي كومبلي. هذه مسألة باينة. دابا القضية فين كاينة؟ مثلا من بين الاشياء اللي مهمين بزاف هي الا خدينا لا سويت دي سون بارسيال اس ان ايكال لا سوماسيون من كا ايكال 1 من كا ايكال 0 jusqu'à n dizaines sur k factoriel. La suite des sons partiels. Cette suite converge vers l'exponentiel. Converge vers l'exponentielle quand n tend vers plus l'infini. D'abord la suite Sn. Sn c'est une suite d'éléments de Q. C'est rationnel. D'éléments de Q. Mais sa limite, E n'appartient pas à Q. Il y a c'est une suite d'éléments de Q. ولكن la limite ديالها n'appartient pas à Q. هذا suite Sn هي convergente. شحال من واحد دابا صافي تيصحابلو راه كونفيرج صافي، راه باش تكون واحد السويت دابا هادي سيتي سويت ديليمون دو كي كونفيرج فيغ ان élément او نابارتين با ا كي. وهاد لا سويت اس ان هادي راه سيتي سويت دو كوشي، سيتي سويت دو كوشي كي كونفيرج فيغ ان élément نابارتين با ا كي. هي سويت كوشي، هي سويت كوشي mais n'est pas convergente. هنا فين كاين اللبس في هاد مي n'est pas convergente. تيقولك واحد اخر لا converge vers E. n'est pas convergente ما خصنيش نقول n'est pas convergente ونوقف، خصني نقول n'est pas convergente donc Q. هادي ما خصنيش نقول non convergente. لا
راه كاين الفرق ما بين نون كونفيرجونت و نون كونفيرجونت دون ان انسومبل. هادي نون كونفيرجونت دونك سويت ديليمون دو كي مي نو كونفيرج با دونك. ولكن الا جينا بغينا نشوفوا واش ان هادو كلشي ولا ماشي دو كلشي، غادي نلقاو هادو كلشي. اس ان سيتين سويت دو كلشي. اس ان راها سيتين سويت دو كلشي. اون افي خصنا نبرهنو عليها علاش سويت دو كلشي. باش نمونطخيو بانها سويت كلشي خصنا نمونطخيو بانه pour tout epsilon positif, il existe un rang à partir duquel la distance entre deux éléments soit inférieure à epsilon. هذا هو la définition اللي معروف ديال سويت كلشي، او لا ليميت ديال la distance de xn à xm quand nm tend vers plus l'infini égale à 0. كاين جوج دي ديفينيسيون، هذا راه هو الاخر، هي الاخرى كتعبر عليه لي كونتيفيكاتور لوجيك، والاخر كتعبر عليه بلا ليميت. دونك انا خصني هاد لا ديفينيسيون هذا نحاول ما يمكن هاد السويت هذه نبينها بانها كتحقق هاد لا ديفينيسيون اللي قلت دابا هكا شفوي. دونك انا غادي ننطلق نعتبر سوا واحد ايبسيلون ستريكتومون بوزيتيف. دائما في هذا ملي تنكونوا تنبغاو نبينوا شي سويت كلشي ولا شي حاجه بلا ديفينيسيون، هاد ايبسيلون هذا مهما هو كيكونك دونك غنحطو في الاول حتى لقدام عاد نشوف واش ناخذ واحد ولا ناخذ جوج، يعني عين تميزان على حساب داكشي اللي قدام اللي جاي كيفاش داير. دونك انا نحطو نقدر نقول سوا ايبسيلون ايكال 1 ماشي مشكل حيت كيكونك. دابا شنو هو لا كيسيون؟ اكزيستيل ان رون، واش كاين واحد لو رون، واحد الان ابارتيان ا ان، واش كاين واحد لو رون كيل سوا ان ابارتيان ا ان كيل سوا n supérieur ou égal à n, quel que soit m supérieur ou égal à n. كيما خدينا واحد لانديس كبر من m وواحد لانديس اوتر انديس كبر من m، خص تكون لا ديستونس ديال لي سويت لي تيرم ديال لا سويت، هاد لا ديستونس خصها تكون بلي بوتي كو ايبسيلون. دابا انا الهدف ديالي هو نلقى هاد لانديس. دابا ما درت والو بحال حتى الديفينيسيون ديال سويت كلشي. دابا الا جينا وحطينا اس ان مثلا اون سيبوز دابا ان ام جوج بهم كبر من هاد لوغون هذا، خصني نختار يعني نقول مثلا اون سيبوز كو ان اصغر من ان، ام اصغر من ان ولا ان اصغر من ام. اون سيبوز كو ان اصغر قطعا من ان باش نخدم مرتاح. غنعوض دابا هادشي هاد اللوغوم هذا اللي بغيت نلقى، الا لقيتي هكا راه ما يبانلكش، دونك خصك تمشي نيشان وتعوض هاد القيمه ديال اس ان وتشوف هي اللي تبين لك ليكزيستونس بلوغوم او لا ليميت. نخدمو احنا لا ليميت ماشي مشكل، ماشي مشكل، هادي راه هي لا ليميت. الا بغينا كاع مثلا نخدمو لا ليميت نحيدو هاد ايبسيلون هذا كامل نحيدوه ولا كاع بلا ما نحيدوه. هادي راه هي بالضبط، هاد الجمله هادي راه هي بالضبط لا ليميت quand n tend vers plus l'infini, n tend vers plus l'infini, ديال la distance de xn à xm égale à 0. هذه هي بالضبط. شتي هاد الجمله هادي راه هي هادي، حيت شنو هي لا ليميت ديال سويت كيك سوا ايبسيلون il existe un rond. هادشي اللي بغينا نمونطريو، راه ماشي هو ما عندناش هادشي، خصنا نمونطريو. il existe un rond à partir duquel هي à partir duquel la distance inférieure à epsilon. هنا تكون la distance moins l اللي هي 0 inférieure à epsilon هي لا. دونك انا باش نلقى هاد لوغون، يعني دابا باش نمونطري هادشي خصني نلقى هاد لوغون. انا لقيت لوغون صافي راه تمونطرا كلشي. دونك نعوض دابا باش يبان لي لوغون، باش يبان لي هاد البلان هذا. دابا هاد البلان هذا ليه
باش يبان لي خصني نعوض بهاد اس ام ديالي. دابا شنو غادي ندير؟ قلنا لا ديستونس اللي عندنا حنا خدامين في ار، اوني دون ار، او لي دون كي راه الا كنا في كي راه خدامين في ار. دونك لا ديستونس اللي عندنا هي لا فالور ابسولي. دونك شنو غادي نحسب دابا هي؟ نقد نكتبها من الاول، اوني دون ار شنو عندنا؟ عندنا ديستونس دو اس ان اس ام est égal la valeur absolue de Sn moins Sm. La valeur absolue de Sn, il y a la sommation k égale à 0 jusqu'à n des 1 sur k factoriel moins la sommation k égale à 0 jusqu'à n de 1 sur k factoriel. إلى فرقنا هادو غتبقى لنا حيت ان صغر من ام غادي يبقى لنا من 1 سور ان بلس 1 فاكتوريال حتى ل 1 سور ان فاكتوريال. يعني شنو تبقى لنا؟ الفرق عادي ما كاينش مشكل فيه. بقى لنا هي لا سوماسيون غيبقى لنا من كا ايكال ان بلس 1 من كا ايكال ان بلس 1 حتى لفين نوصل حتى لان ديال اش؟ ديال 1 sur k factoriel. On va le résoudre ماشي مشكل. دابا إلا مونطريت هذه طون فيغ زيرو، إلا مونطريت بأنها طون فيغ زيرو، صافي سالات داكشي اللي بغيت راه هو هذا. قلنا هذه إلا مونطريت طون فيغ زيرو راه صافي. دابا هنا بعدا هاد لا فالور ابسولي يمكننا نحيدوها هنا، حيت دابا هنا تكون واحد الموان، حيت الموان هادي تكون الموان يعني موان سيغ ان بلس 1 موان سيغ ان بلس 2 موان جوسكا موان 1 سيغ 1. إلا حيدنا لا فالور ابسولي تبقى لنا لا سوماسيون ديال على 1 سيغ كا فاكتوريال. دابا هادي هي إلا بغينا نشوفوها كون ام طون فيغ بلس لانفيني فين تتمشي؟ كون ام طون فيغ بلس لانفيني. غنحاول نكمل هنا هذيك دابا كون ام طون فيغ بلس لانفيني هادي غندير هنا كون ما عادش نصيفط ان لانفيني، نصيفط هذا الام هذا هو اللي نصيفطو لانفيني. كون ام طون فيغ بلس لانفيني كون ام طون فيغ بلس لانفيني هذا غادي يبقى فيكس، راه ام فيكسي هاد 9 هادي حيت 9 فيكس، هاد الام هذا غادي يمشي لانفيني. دونك غتبقى لي لا سوماسيون كا إيكال ام بلس 1 جوسكا بلس لانفيني. لا سوماسيون من كا هادي قلنا كا فيكس اللي صيفط لانفيني هو ام ديال 1 سور كا فاكتوريال. هادشي اللي وصلت له راه مزيان لحد الساعه. قلنا لي فالور ابسولي نقدر نحيدو ماشي مشكل حيت الموا عندي الكونتيرتو هذيك ما فيهاش اشكال. دابا هادي شكون هي؟ هادي بالضبط لو ريست ديال لا سيري، ديال هاد لا سيري هادي سي لو ريست دو لا سيري جيوميتريك، لا ماشي جيوميتريك، المهم ريست ديال لا سيري ديال هاد لا سيري هادي. دونك هذا راه هو لو ريست ار ان دو لا سيري. حنا تنعرفوا واحد التيوريم في لي سيري تقول لك الا كانت عندي واحد السيري كونفيرجونت راه لو ريست ديالها طون فيغ زيرو. عندنا هاد لا سيري هادي هي كونفيرج حيت شنو هي لا سيري؟ هي ان سويت دي سوم بارسيال. حنا عندنا لو تيرم جينيرال هاد لا سوم بارسيال كونفيرج فيغ او، دونك هي كونفيرجونت، دونك لو ريست ديالها طون فيغ زيرو. هاي طون فيغ زيرو. اي بار سويت هاد لا ديستونس هادي هي حنا راه جينا من هنا هنا جايين وطلعنا لهيه وصلنا طون فيغ زيرو. دونك هادي هي فا طوندر فيغ زيرو، كتمشي للزيرو هنا جايين وطلعنا لهيه وصلنا للزيرو. دونك اي بار سويت صافي سالينا. اي بار سويت اس ان est une suite couchée donc Q راه هي suite de couchée donc Q mais n'est pas convergente. دونك اس ان حنا واحد الحاجه تري امبورطون خاص الانسان يركز عليها ويفهمها مزيان. لقينا بان اس ان
c'est une suite de cochers d'éléments de Q, mais n'est pas convergente. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire Q n'est pas complet. C'est-à-dire Q n'est pas complet. باش يكون complet c'est quand toute suite de cochers est converge. هذه من بين الاشياء اللي اغلبيه ديال الطلبه النقاش ديالي معاهم تلاحظ انهم فيها لبس كبير. هذه المساله لبس كبير بزاف كاع هي وبزاف د الحوايج اخرين. دابا هذه الاولى حنا سالينا معاها، دابا ندوزو للمساله الثانيه. ندوزو دابا للمساله الثانيه. دابا هنايا يمكن لكم توقفوا هذا الفيديو هذا، يمكن لكم توقفوا هذا الفيديو هذا وتنقلوا هادشي بلاتي عليكم وعاد تكملوا معايا. خاص هذا طونفير زيرو، خص ضروري ندير ان طونفير بلس انفيني. المهم نتمنى يكون هادشي واضح، يعني راه حاولت نبسط لاقصى درجه كاع. واخا نمسح دابا هادشي. المهم خصكم توقفوا عاد تنقلوا هادشي باش الانسان يعقل شنو كاين. هكاك دابا ندوزو للنويطه الاخرى. النويطه الاولى حنا سالينا معاها، بقات واحد النويطه اخرى عاوتاني نشوفو كيفاش البلان ديالها. هذه سالينا معاها، ندوزو للنويطه الاخرى. ندوزو لواحد النويطه اخرى. دابا إلا خدينا لا سويت اس ان درنا لها هي لا سوماسيون ودرنا لها هي لا سوماسيون من كا ايكال زيرو جوسكا ان، نديرو ان سور كا. قبيلات كانت ان سور كا فاكتوريال، دابا ولات ان سور كا. يعني فقط نفس هاد الخويط حيدنا هنا ديك فاكتوريال. شتي معايا نحيدو فاكتوريال ديك الشي كل ديك الاستنتاجات غيتقلبو، كلشي غيتقلب. هي فاكتوريال حيدناها، نشوفو شنو غادي يوقع. هادي القبيلات حيدناها من الفاكتوريال. واخا دابا الا جينا لهاد لا سويت اس ان، هذا لو تيرم جينيرال، هذا سي لو تيرم جينيرال ديال لا سويت دي سون بارسيال اللي تقراو في الاس 3 دوزيام اني سيونس مات. هذا هو لو تيرم جينيرال. قلنا هاد لا سيري دابا لو تيرم جينيرال دو لا سويت دي سون بارسيال، الا كانت ديك لا سويت دي سون بارسيال كونفيرج، راه لا سيري كونفيرج. هاد لا سيري هادي من كا ايكال زيرو جوسكا بليس لانفيني دي ان سو كا فاكتوريال كونفيرج. هادي راه كونفيرج، ولكن هي ماشي كونفيرج. دابا حنا في هاد الحاله هادي هي الا كانت نفترض زعما الا كانت هاد لا سويت دي سون بارسيال كونفيرج، راه هاد لا سيري كونفيرج. هادي هي لا سيري ديالها. في هاد الحاله راه ديفيرج صافي. دابا غادي نجيو لهاد المساله هادي نناقشوها. دابا نشوفو واش دوكوشي ولا ماشي دوكوشي، واش هاد لا سويت واش دوكوشي. هاد لا سويت نشوفوها واش دوكوشي ولا ماشي دوكوشي. هاد لا سويت هادي هاد لا سويت دي سون بارسيال n'est pas convergente, diverge d'après semestre 3. Sn diverge. حتى هادي راه سيتي سويت ديليمون دو كيو. Sn راه ديفيرج. هي ديفيرج. خصنا نشوفو دابا واش دوكوشي ولا ماشي دوكوشي. إلا جينا بغينا نشوفو واش دوكوشي ولا ماشي دوكوشي، il suffit باش اننا نحسبو بلا ما نضربو ديك التماره كل القبيلات. مثلا الى لقيت مثلا هي واحد سويت اكس ان، هذه عندي سويت اكس ان وبغيت نشوفو واش دوكوشي ولا ماشي دوكوشي، il suffit باش انني نحسب لا فالور ابسولي ديال
كندير لا اكس ان بلس ان موان اكس ان. دابا الا قالوا لي مونطري بانها ني با دو كوشي، الا قالوا لي مونطري بانها ني با دو كوشي، il suffit باش انني نحسب مثلا في هذه الحاله. الا قالوا لي مونطري بانها ني با دو كوشي، il suffي باش نحسب بها هاد لا فالور ابسولي اللي عطات لي اكبر من الصفر، يعني الا كان نوطون با فيغ زيرو دونك راها ني با دو كوشي il suffي. مي الا قالوا لي مونطري بانها دو كوشي وحسبت هذه هي ولقيتها طوند فيغ زيرو، راه ماشي هذا حتى هو من بين الاشياء اللي تيطيحوا فيها الطلبه. دابا هذه هي لقيتها نوطون با فيغ زيرو راها ماشي دو كوشي، ولكن الا لقيتها طون فيغ زيرو راه ما تعنيش بانها دو كوشي. هذه هي المساله اللي خصنا نرد لها البال. الا لقيتها طون فيغ زيرو راه ماشي ما تعنيش انها دو كوشي، ولكن الا لقيتها ما تمشيش للزيرو راه سيري سيرتان راها ني با دو كوشي. ركزوا على هذه المساله هذه وقيدوها تري امبورطون. هذه الملاحظه هذه هذا من بين المسائل اللي الطلبه تطيحوا فيها، اغلاط كبيره تطيحوا فيها هذه. دونك دابا حنا نحاولوا ما يمكن نشوفوا في هذه الحاله هذه ديالنا دابا هذه راه ني با دو كوشي. علاش ني با دو كوشي؟ نكتبوها اس ان ني با دو كوشي كار قبيله شنو قلت لكم نحسبوا اس اكس ان بلس ان موان اكس ان. دابا هنايا نقد ماشي بالضروره هي هذيك اللي خص تكون هذيك الطريقه، نقد نختار شي حاجه اخرى. نقد مثلا هنا نحسب اس دو زين موان اس ان. دابا شي واحد يقول لك كي جاتك الفكره باش حطيتي هذه، راه غنبقى نجرب، راه غادي نجرب اس ان بلس ان موان اس ان. انا نجربها هنايا كاع. الا جربت اس ان بلس ان موان اس ان شنو تعطي لي؟ تعطي لي 1 sur 1 plus 1. ياك هادي طون فيغ زيرو. Quand un tend vers plus l'infini, on ne peut pas conclure. ميمكنليش نستنتج. علاش؟ حيت قلت لكم اودي الا كانت طون فيغ زيرو راه ما يمكنليش نقول بانها دو كوشي، ولكن الا كانت نو طون با فيغ زيرو راه ني با دو كوشي. دونك on ne peut pas conclure. Donc on ne peut pas conclure. ما يمكن نستنتج حتى شي حاجه هنا. انا ملي جربت هذه وما عطات لي حتى شي استنتاج، دونك خصني نحاول نقلب على شي حاجه اخرى تعطي لي شي نتيجه باش نحسب معها القضيه هذه، نقول راها ماشي دو كوشي. دونك دابا ملي جيت حسبت هذه شنو تعطي لي؟ تعطي لي 1 sur 1 plus 1 ياك بلوس حتى فين نوقف حتى 1 sur 2. هذه هي راه اكبر من او تساوي 1 sur 2 1 sur 1 sur 2. هذه راه كبر من 1 sur 2. 1 sur 1 plus 1 راه كبر من 1 sur 2. هذه كبر من 1 sur 2. اللي قدامها راه حتى هي 1 sur 1 plus 2 غتكون كبر من 1 sur 2. وهذه راه كبر من 1 sur 2. دونك بلوس 1 sur 2. Combien de fois? N fois. C'est-à-dire n fois 1 sur 2. C'est-à-dire هذه كلها هذه راه كبر من أو تساوي 1 sur 2. دونك ها هي لقيت هاد السوماسيون، هاد اس دوزيام موان اس ان اكبر من او يساوي ان دومي. دونك نو طون با فيغ زيرو. دونك دابا يمكن لي نقول بانها ني با تكوشي. هنا ما يمكنليش نحكم اون نو با كونكلور. دابا هذا هو من بين الاشياء اللي خصنا نجيبو لها كونتر اكزومبل، يعني نجيبو شي سويت اللي هذا براسو كونتر اكزومبل. شي سويت اللي مثلا اس ان بلس 1 موان اس ان طون فيغ زيرو مي ني با دو كوشي. هذا براسو كونتر اكزومبل. كاين بزاف ديال كونتر اكزومبل. دابا مثلا اللي جينا لا سويت، دابا هذا قلنا كونتر اكزومبل، نجيبو كونتر اكزومبل اخر. كونتر اكزومبل ديالاش باش نتفاهمو ديالاش ديال الا كانت لا ديستونس دو اكس ان بلس 1 ا اكس ان طون فيغ زيرو كون ان طون فيغ بلس لانفيني، راه هادي ما تتعيش ان السويت اكس ان دو كوشي. شحال من واحد يطبقها لي صحابو راني ماشي ما يمكنليش نقول بانها دو كوشي. هذا راه كونتر اكزومبل. نزيدو واحد اخر اللي هو اكس ان لا سويت اكس ان لو دو تيرم جينيرال ال ان دو ان.
هاد لا سويت هادي هي ln دو ان. الا جينا حسبنا اكس ان بلس 1 موان اكس ان، شحال تعطينا؟ ln دو ان بلس 1 موان ln دو ان، هي ln دو 1 هي ln دو 1 بلس 1 sur 1. هادي va tendre vers quoi quand n tend vers plus l'infini? ln de 1 qui est 0 donc égal à 0. مي هادي راه هي طون فيغ 0، ولكن واش يمكن نقول بان هادو كلشي؟ مازال ما يمكنليش نقول واش كلشي ولا لا. خلاص هادي سيتي سويت ديليمون دو ار دون ار، هادشي راه خدامين في ار، و ار راه قلنا بانه كومبلي. مهما هو كومبلي دونك تو سويت كلشي يكونفيرج. دون ار نكتبها هنا دون ار اكس ان دو كوشي امبليك اكس ان كونفيرج. ما تدوخوش، راه يلاه كتبت لي التعريف ديال ان ار كومبلي. شنو تعني ار كومبلي؟ حنا هاد البروبوزيسيون اللي درت لكم هنايا الكونترا بوزي ديالها شنو هو؟ اكس ان ني با كونفيرجونت، اكس ان ني با تكوشي في ار. دابا غادي نمشي نشوف اللوغد ان، هاد لا سويت اللي خدامين عليها هادي هي. دابا الا جينا لا ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال ln n égale à plus l'infini, donc la suite xn n'est pas convergente. Par contraposé n'est pas de Cauchy. احنا لقيناها بانها n'est pas de Cauchy même si انها طون فيغ زيرو. نتمنى تكون وصلت الفكره. دابا راه ثلاثه الحوايج ثلاثه ديال لي كونتر اكزومبل اللي خدمنا عليهم، ديال لا سوماسيون دي زان سير كا فاكتوريال، وديال لا سوماسيون دي زان سير كا، وديال لا سويت ln دو ان. نتمنى تكونوا فهمتوني. حتى الا شي واحد لقى شي مشكل ولا شي باساج ما فهموش، راه غير يعاود الفيديو، غير يرجع للور يعاود يتصنت الهضره اللي تنقول. الهضره اللي تنقول يتصنت لها بشويه، راه تنحاول نحرص الكلمه اللي نخرجها تنحاول نقولها في محلها، يتصنت لها وغادي يفهم شنو نقصد. دونك هما ثلاث نقطات هضرنا عليهم. دابا ندوزو لحاجه اخرى، ندوزو لشي مساله اخرى مهمه بزاف. دابا ثلاث اشياء تري امبورطون الانسان خصو يركز عليهم، وخصوصا دابا الانسان ملي تيدخل الامتحان تيحط له الاستاذ شي حاجه بحال هكا تيتربش، ما تيبقى يفرق ما بين كومبلي وما بين، تيبقى غير بوحدو تيدخل ويخرج في الهضره. يعني هاد المسائل هادو الانسان خصو يوقف عليهم. انا تنحاول ما امكن نركز على شي نقاط. قلنا هنا هضرنا على ثلاثه النقاط، هضرنا على ثلاثه لي كونتر اكزومبل. هاد ثلاثه لي كونتر اكزومبل ديالاش يعني تلقاو ان سويت في الاول كونتر اكزومبل الاول ديال لا سوماسيون دي زان سور كا فاكتوريال. هذيك سيت ان سويت convergente, c'est une suite d'éléments de qui converge vers un élément de R moins Q, de E. Exponentielle n'appartient pas à Q. Donc ne converge pas dans R, dans Q. Ne converge dans Q. ولقيناها بانها تو كوشي، مي مشينا مونطريناها صبناها سيت ان سويت تو كوشي لحقاش لو ريست ديالها طون فيغ زيرو، جاتنا ندير لو ريست طون فيغ زيرو. هي سيغي كونفيرجونت ولقيناها convergente mais ne converge pas dans R. La suite SR ne converge pas dans R. ولقينا بانها تكوشي. هذا الاول. الكونتر اكزومبل الثاني لا سوماسيون دي زان سور كا فاكتوريال. هاد اس ان هذه هي مونطرينا بانها ني با تكوشي، هاد لا سويت هذه اس ان مونطرينا بانها ني با، هذه هي هاد السويت اس ان ني با دو كوشي و ني با كونفيرجونت، ني با دو كوشي و ني با كونفيرجونت. جوج الحالات قبيلات. الاولى ديال لا سوماسيون دي زان سي كا فاكتوريال سيتي ان سويت كوشي نون كونفيرجونت. هذه راه نون ني با دو كوشي و ني با كونفيرجونت، جوج. هذه ما هي دو كوشي ما هي كونفيرجونت. جينا للثالثه والكونتر اكزومبل الثالث ديال اكس ان ايكال لوغ ان. هذا سويت هذه ني با كونفيرجونت، لقيناها ني با كونفيرجونت، ولا كانت ني با كونفيرجونت قلنا اوني دون ار،
با كونترابوزي راه ني با دو كوشي. دونك هاد المسائل هادي نتمنى راه حاولت نعاودلهم تأنيا. الانسان يحاول ما يمكن هادشي هذا يدخلو راسو مزيان. دابا نحاولو ندوزو لواحد المسألة أخرى. تري امبورطون حتى هي هادي المسألة هادي باش نختم بها هاد المسألة ديال لي زيسباس ميتريك كومبلي. نختم بها لا ديفينيسيون ديالهم. لي زيسباس ميتريك كومبلي راه فيهم قلت لها الهضره تيوريم دو بير بزاف ديال التيوريم د المياه خصهم مناقشه بحال هكا. فوقاش لا ريسيبروكتي كون فغي فوقاش ني با فغي. هذا هو الماط. خصك تفليه ما تخليش شي حاجه اي باساج خصك تعرف علاش ولا كان ني با ديك الباساج ما كاينش. خصك تجيب دي كونتر اكزومبل اللي تيتناقضوا معاه. هذا هو الماط. اما غير ماشي دو كوشي وصافي راه ماشي ماط. هذا اللي ولات هاني با دو كوشي وصافي بالطريق. اي باساج اذا كان ني با فغي خصك تجيب لي كونتر اكزومبل اولا ليكزومبل. اما كونتر اكزومبل ولا اكزومبل. دابا هاد المسألة هادي اللي عندنا نهضر عليها دابا الآن في لا ديفينيسيون ديال سويت كوشي. دابا كاين جوج ديال الديفينيسيون. خلاص الديفينيسيون ديال الكونتيفيكاتور هذاك راه ما فيهش مشكل. دابا هنا كاين مشكل في الديفينيسيون ديال الليميت. المشكل في الديفينيسيون ديال الليميت. كاين اللي كيقول لك اودي كاين في شي كتوبات يديروا لا ليميت كون ام tend vers plus l'infini ديال الديستانس ديال xn plus p à xn égal à 0 quel que soit p appartient à n. La définition ديال سويت كوشي إلا كانت هذه فري pour toute p appartient à n. Pour tout P appartient à n. Pour tout P fixé appartient à n. Pour tout P fixé appartient à n. هنايا كاين واحد المشكل كبير. كاين شي واحد شو تيمشي تيدير كيقول لك هاد البي هذا سيدي غادي ناخدوه هو واحد وتيحسب لا ديستونس دو xn بلس 1 à xn. وتيشوفها تيمشي يقلب تيشوف واش طون فيغ زيرو كون ان طون فيغ بليس لانفيني ولا لا. وتلقاها طون فيغ زيرو تيقول لك دونك راه هاتو كلشي افو. راه جبنا اكزومبل قبيل بانه راه تيحققها لي ولكن ني با كلشي. هذا افو تيقول لك مهما هي كيك سوا بي لا راه كيك سوا بي يعني خصك تبقى تجربها. انت جربتي غير بوغ بي ايكال 1. دابا هنا راه بوغ بي ايكال 1 وراه خصك تجرب جميع لي بي اللي كاينين في ان وسير فوقاش تالي انت ديك ان انها كلها لونسومبل دي زونتينا ديالك خصك كاملين تجرب بهم وتشوف واش يعني الا جربتي ديال ديستونس دو اكس ان بلس 1 اكس ان وخصك تجرب ديستونس ديال اكس ان بلس 2 اكس ان وبقى غادي حتى. دونك هنايا باش تجيبها مريقله بلا ما تبقى تدوخ راسك. هنا دي كيك سوا بي زيد هنا بي كونتر بلس بجوج بيهم خصهم يمشيو للانفيني كاع باش بلا ما تبقى تخربق راسك. الا كانت هاد لا ديستونس ايكال زيرو كون بي اي ان طون فيغ بلس لانفيني راه هاد كلشي. هادي هي النقطة اللي كاينة. اولا distance de xn à xn ça tend vers 0 quand n بجوج بيهم خصهم يمشيو للانفيني. هادي مسألة آخر حاجة اللي خص البني يكون عنده في راسو يكون هي إلا بغيت تقول واخا تنساك أي حاجة تنساك هاد المسألة هادي ما خصهاش تنسى بقى عندك فيها. وهادي يمكن لك منها تجبد ديفينيسيون ديال الكونتيفيكاتور. Les quantificateurs logiques, quel que soit, actuellement il existe un rang à partir duquel la distance inférieure à epsilon.
هذا الفيديو هذا قلنا هضرنا فيه على دي غومارك لي زيسباس ميتريك. دابا غادي نهضروا على واحد بروبوزيسيون، كتمهيد. هاد البروبوزيسيون تعتبر تمهيد ديال التيوريم دو بيغ. نشوف الفيديو بشحال باقي فيه باش ما يتقطعش عليا في وسط لا بروف. دابا وصلنا ما بقى لي والو، بقات لي دقيقه في الفيديو، دونك غادي نوقف الفيديو حتى الفيديو اخر وندير التيوريم دو بير، ندير التيوريم دو بير كلها.